الله ينعن حياة امك، الله ينعن التاثير ديال بني عمك. والله ما كتحشم، والله ما كتمرق. جزائريين مخليهم بالجوع، بغيت تخليني انا بالجوع. صيفط لي الفلوس، راه تعطلتي عليا يا صاحبي. صيفط لي الفلوس ولا غنصافي غنفضح هاد المؤامرة اللي دايرة هادي. واه الخزانة راه كتقطر عليا بالماء. راك شتي دابا الحالة ديال الجزائر عندك لداخل كيفاش دايرة، وانا راه خصك تبدل ليا المانط اللي عندي لداخل والخزانه راه تقفات. شتا بزاف هاد العام هذا. وبالي انا راه ما عنديش مع داك الكلام اللي كتذوق به الجزائريين. السنة المقبلة، ما السنة المقبلة تكون عندكم ثلاجه، تكون عندكم. انا صيفط ليا الفلوس. بلادي كتزيان وكثروا العديان وكل عدو بوحدو. عجب ممن رضي بالدنية وباع القضية في مقابل ما يسمى بالصحراء الغربية، وأيم الله وتالله.